البوست ده انا نزلته في 2018. ده كان لمحفظه معدنيه. المحفظه دي كانت مكلفاني وقتها 10 جنيه تقريبا. لو ملاحظ هنا اول كلمه قلت ايه؟ مجانا. البوست ده جايب 35,000 لايك وجايب تقريبا بتاع 40,000 كومنت. المحفظه ديت انا فضلت ابيع فيه سنه كامله تاني، جبت فيهم بلا اي مبالغه عشرات الالاف من الهولدرات. طب ازاي؟ انت كده مش بتخسر؟ لا طبعا. التركه بتاعت الحوار دوت كان الثمن الشحن. كنت بقول لهم المنتج ببلاش، ادفع بس ثمن الشحن. كان ثمن الشحن ساعتها 55 جنيه، فكنت انا باخد 55 وادينا بالقلم. الفكره بقى فين او اللي بيكسبني فيه؟ كنت بكسب عن طريق ان انا بعمل اب سيلينج، بضيف عليه منتجات تانية، فاللي هو استفيد بثمن الشحن واطلب منهم حاجات تانية بحيث اخد المحفظه ببلاش واخد كمان المنتجات التانية بسعر رخيص. يعني احنا كنا بنعمل اب سيلينج في الشات، كنا بنعمل اب سيلينج في المكالمات التاكيد، بنعمل اب سيلينج حتى مع المندوب بتاع شركه الشحن، لان انا ساعتها كنت مشارك في شركه شحن. ده كان سبب من الاسباب اللي بيخلي الاوردرات بتاعتي سعر الشحن بتاعها بيس، فاقدر ازود كمان ربحي في الاوردرات. فدي يعني حركه عملتها زمان حبيت اقولها لك، ان انت كالاي كوميرس عموما او التجاره الالكترونيه عندك سكتين، يا اما تبيع غالي لناس قليله، يا اما تبيع رخيص لناس كتير قوي. ولو عايز تعرف اكتر عن فورس اي كوميرس ابعت لي رساله واعرف اكتر عن السبوبه سواء الموسم الثاني. طيب يا سعد.